يا هاجي سيهة الجزيل وابدع على اللحن الجميل، شاعرك له وزن ثقيل والخير من خيالها. يا ماجد استجاب اللحن اطرب مسامعنا وغن، الليلة عيدك يا وطن دم الوطن ورجالها. الصوت يا صوت القصيد جتك الجزيلة من بعيد، أبيات من نظر فريد شاعرك تركي قالها. في حلة رجال الوفا أهل النقا وأهل الصفا، يا مرحبا باللي لفا بقلوبنا مزالها. يا مرحبا باللي حضر